انت فين يا عم رمزي؟ عندي مشاكل من الصبح يا سيادة رئيس مجلس الإدارة. لا خلاص بقى، انت محدش قال لك؟ قال لي ايه؟ مش جابوا حد تاني؟ حدايه تانية. لا انت اكيد بتهرج. بهرج ايه؟ انت محدش اتصل قال لك؟ اتصلوا بيا ما ردتش. جابوا مين؟ والله واحده كده اسمها ناديه. دي جابوها منين دي وايه علاقتها بالشركة؟ مش عارف والله يا رمزي، الاقاويل كتيره، بس المؤكد يعني ان احنا داخلين على ايام ما يعلم بقى الا ربنا. ربنا يستر. بقول لك ايه؟ ايه؟ شاذة عايزة تقعد معاك. شاذة مين؟ اللي كانت معانا امبارح. مستلطفاك يا سيدي ومش مصدقه ان انت عندك 4 ولاد وعندها استعداد تتجوزك. شوف انا بكلمه في ايه يقول لي ايه؟ اقفل يا رمزي الله يهديك. طيب يلا سلام. يا مراد، تحب تتغدى ايه بقى؟ مش فارقه بقى والله اي حاجه يعني. لا انت لازم تحدد عشان انت اللي هتساعدني في المطبخ النهارده. قدامك 3 اختيارات، ملوخيه، سبانخ، او بانيه ومكرونه. لا انا نازل مع شيكو دلوقتي، بعدين هنطلع نذاكر عند تامر في البيت. لا مش هتتغدى معانا يعني؟ لما ارجع بقى. بقول لك يا بوب، ممكن تسيب لي العربيه النهارده بعد اذنك؟ لا يا حبيبي، النهارده اليوم بتاع طاهر، وبعدين قبلها انا هاخدها اودي اخوك التدريب. ماشي يا بوب. بقول لك انت خلاص الموضوع ده خلص، عملت اللي تقدر عليه وانتهى الكلام. ما تقعدش بقى ايه تحزق في حاجات مالهاش اي لازمه. ولما نرجع بالليل كده ونقعد على رواقه نختار شركه شحن كويسه نعمل معاها ديل كويس. ماشي يا بوب. ماشي يا حبيبي؟ ماشي. يلا سلام. سلام. ايه يا علي؟ ايه يا علي؟ ايه يا علي؟ 3 مرات تكلمني وكل مره بطمن عليك يا بابا، بطمن عليك يا بابا. ما تجيلي دغري وتقول لي عاوز ايه يا علي؟ عايزك في موضوع مهم. موضوع ايه؟ اتفضلي يا استاذه. كل ما لازم الفيزيكس اللي ناقصاكي اهي. ميرسي قوي يا خالد. حسابهم كام بقى؟ لا والله حساب ايه؟ ده انا مدير السنتر وابويا صاحب المكان. الكلام ده بنعمله مع الناس الغريبه وانت مش غريبه يعني. لا معلش، انا مش هقدر اخدهم غير لما ادفع فلوسهم. لا يا ليلى، هو انت ينفع تدفعي لاخوك الكبير لما تطلبي منه حاجه؟ اه عادي، انا بدفع لاخواتي. لا انتوا عيلتكم غريبه بقى، ده مش موضوعنا. عموما خلاص مفيش مشكله يا ستي، بس مش لازم دلوقتي، بتدفعي قبل ما تدخلي الحصه. ماشي. واي ورق تحتاجيه قولي لي، ولو احتجتي اي حاجه من اي مستر من اللي بتحضري معاهم قولي لي برضه. انا خليتهم يحجزوا لك في الصف الاول. هو انا ممكن اسالك سؤال؟ انا عارف السؤال. انا بعمل معاكي كده يمكن عشان ما عنديش اخت صغيره اعرف اساعدها واتكلم معاها. طب انت عارفه من ساعه ما خدت رقم تليفونك ورغم ان مكالماتنا قليله يعني، بس انا بحس ان انا مبسوط. اكيد انت كمان، هو برضه احساس حلو كده ان الواحد يبقى ليه اخ او اخت. على فكره انت لو متضايقه ان انا بكلمك قولي لي، يعني مفيش مشكله. لا عايزاك تكلمني. وبفرح كمان لما بشوفك. هي حصه الكيمستري هتخلص امتى؟ هيتاخر 7 ساعات، هيتاخر نص يعني هتخلص 7:30. اوكي ثانيه واحده. ايوه يا ماما هخلص 7:30. ماشي، هعدي عليكي 7:30 تكوني بره. يلا سلام. باي. معلش بتقلق عليا على طول. حاجه حلوه انها بتقلق عليكي، حقها برضه. انا لو عندي بنت زيك مش هسيبها اساسا. اجمد يا نيلي. احسن معاذ، احسن. كويس. نيلي بتزقي لي ايه؟ هو اللي زقني. وطي صوتك وما تزقيش حد تاني. ما يقصدش. يلا انقل اللاين التاني. يلا افردي ظهرك وابتدي. يمكن عيبها الوحيد انها عنيفه شويه. بس والله العظيم اتكلمت معاها في الموضوع ده 100 مرة، بس يمكن عشان هي مش حابة التمرين فعشان كده العنف زايد عندها شوية. طبيعي انها تقول ما بحبش السباحه. معظم الاولاد اول كام سنه بيقولوا كده، بس اول ما تبتدي تنزل بطولات بجد وتجيب ميداليات هتحبها. من اذنك. اتفضلي. الو. اجمل يا نيلي. انا نزلت هعدي على هند واعمل المشوار اللي قلت لك عليه ونرجع على طول. ماشي، لما توصلي طمنيني وما تتأخروش. حاضر يا ماما. وهاتيلي جراب للموبايل بتاعي علشان الجراب بتاعي اتقطع. بس على حسابك. بقول لك ايه، كله النهارده على حسابي مش من مصروفكم. انت عيانه يا ماما؟ احترمي نفسك.
انا اترقيت. مبروك. وعايزه تاكلي الموضوع في جراب وسكرين بروتكتور، ها؟ طب ما غير الموبايل بقى. الموبايل اللي في عينك، انا اترقيت بس الماهيه ما زادتش. الفزوره ولا ايه؟ احكي لك بالليل، يلا اقفلي، باي باي. ايه رايك؟ باين عليا؟ يعني عايزه يا ريم بعد كل اللي انت حكيهولي ده ما يبانش عليكي؟ اكيد باين. بجد باين. فرشور. بس هو السؤال دلوقتي، جوزك قال ايه؟ قال مش بطال. نو، بعد كل ده مش بطال؟ اتكلموا على ايه؟ فهموني. انت مش بقالك شهر ونص ما شفتيهاش؟ ايوه صح، كنت فين؟ خص عليك يا ناديه، كل ده ما حسيتيش بغيابي؟ هو انا دماغي فيا؟ انت لو عندك 4 بنات هتفهمي. ربنا يكون في عونك بجد. قولي لي كنت فين؟ عملت التامي تك. ايه التامي تك؟ دي عمليه لشد البطن لازاله اثار الخلفه والرهرطه والحاجات دي. شفت دهون يعني؟ ده مش شفط دهون، ده شد وشيل طبقات. بس اتمنعت من الحركه 4 أسابيع، ولبسوني بقى بدله زي بدله الغطس كده ستريتش، وقعدت ما قلعتهاش شهر بحاله. ايه المرمطه دي يا بنتي؟ لا، وفي الاخر يقول لها مش بطال. وعملتي كده ليه اصلا؟ يعني انا قلت تجديد علشاني وعشانه. لا حبيبتي، انت اعملي كل اللي انت نفسك فيه بس عشانك انت بس. انا ببقى راجعه من عند دكتور التجميل ومغيره في خدودي وشفايفي، يقول لي مالك وشك وارم كده ليه؟ نخرج الاقيه بيبص على الستات اللي عاملين نفس اللي انا عاملاه بالظبط. والله انتوا دكاتره التجميل بتوعكم دول مستغلينكم اوحش استغلال. يعني انت ما عملتيش حاجه كده ولا كده؟ عامل لمين وليه؟ علشان مثلا تتجوزي. مين العبيط ده اللي هيتجوز واحده عندها 4 بنات اصلا؟ ولو لقيته ابقى انا عبيطه واكرر نفس المأساة تاني يا شيخه. بكره تجوزيهم وهتفوقي لنفسك. لما اتجوزهم هيبقى خلاص تو ليت. وريني كده. حلو بس مجنونه.